السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل سنة وانتم طيبين، يا رب تكونوا كده بخير وربنا يعود عليكم الشهر الكريم بالخير واليمن والبركات. النهاردة كده هنعمل مع بعض الفول بتاع السحور المدمس على أصوله، حاجة كده نظيفة وكمان كمية كويسة معتبرة. يعني شوفي ده كل ده من نص كيلو، ما شاء الله طلع كمية كويسة وحاجة نظيفة جدا، واللون بتاعه فاتح زي ما بنجوه من بره، ما سودش معانا. وهقول لكم على السر، وخطوه واحده بس هي اللي هتخلينا الفول كويس. ويلا بينا نشوف المقادير. قبل ما نروح ما تنسوش من لايك وشير وسبسكرايب للقناه، ونقول بسم الله. معايا نص كيلو من الفول، انا طبعا كنت غسلاه ونقعاه قبلها بيوم. ده الفول طبعا إيه، يعتبر ده مش بلد الصراحة يعني، فالبلد بيبقى صغير شوية، حباته صغيرة. معايا كوباية عدس غسلاها ونص كوباية فول مدشوش، انا غسله ونقعاه ساعتين. طبعا الحاجات دي كلنا عارفين، اي بقوليات لازم تتنقع قبلها بيوم. تمام، هنجيب الحلة او عندك الدماسة، تمام كله هيشتغل عندك يعني، ما توقفش نفسك على اي حاجة. هحط فيها الفول واحط فيها الفول المدشوش واحط فيها العدس. في ناس بتحب تحط رز، في ناس بتحط غلة، في ناس بتحط الفول بس كده وشوية عدس وبس كده. اعملي الاضافات دي وانت هتاخد الفول حاجة تانية خالص. تمام، هنا هنزل عندي بمية مغلية وهرفعها على النار. اهم حاجة تبقى المية سخنة. ممكن تحط مية من الحنفية هيشد معاك كده وما هيبقاش مستوية. تعالي بقى نروح للخطوة اللي بعدها. معايا بصلاية انا غسلاها حلو وسايبة الراس بتاعتها يعني سايباها كاملة كده متكاملة، بس اهم حاجة تكون غسلاها حلو ومتأكدة من النظافة بتاعتها. وطماطماية وليمونة. الليمونة انا شقها كده بس اربعة كده، من اربعة كده، اربع فتحات. ومعايا فصين توم. والسر بقى اللي هيسوي الفول معاكي نوى تمر. النوى بتاع التمر ده حطيه في اي حاجة هيغيب عنك في السوى، هتلاقيه ما شاء الله استوى معاك في ساعتها. هنا بقى هنيجي بقى للخطوة اللي بعد كده. انا طبعا رفعت الفول المدمس على النار، واما بيغلي معانا بيطلع الطبقة اللي على الوش ديت، الريم ده اللي على الوش، فلازم نشيل الطبقة دي علشان ده ما يبوظلناش الفول. طبعا معلش بقى، انا هتلاقيني كده بس مش عارفه اتكلم معاكم كويس او ملخبطه شويه. الدماغ بتبقى مشغوله، ما بيبقى الدماغ مشغوله بحاجه ما بتعرفش تتكلمي كويس وبيبقى بالك في حاجه تانية. فاعذروني بقى على الفيديو بتاع النهارده. شايفين هنا كده بلم كده الريم اللي طالع على الوش، ومجرد بس ما احس ان هو نضف هنزل بالطماطمايه والبصلايه والليمونه وفصين الثوم والنوى بتاع البلحقيه. طيب، هنا بقى في خطوة بقى اختيارية، ممكن تحطيها وممكن لا. انا بصراحة اول مرة اعمل الخطوة دي، احط نص معلقة صغيرة من الكركم، بتدي لون جميل. في ناس بتحط بابريكا لو هي عايزة اللون محمر، وفي ناس ما تحط معلقة صلصة، بس انا استكفيت بالطماطماية وبلون الكركم. هرفعها بقى على النار بقى واسيبها براحتها خالص على نار هادية، النار الصغيرة بتاعت البوتاجاز، على نار هادية جدا. واسيبها بقى بعد 3 4 ساعات كده ترفعي وتشوفيها. هتلاقي شوفي هنا بعد 3 ساعات، فما شاء الله كانت اصلا الفولة استوت. يعني انا بضغط على الفولة لقيتها مستوية. انا زودتها مية وهديت عليها النار كمان وسبتها مع نفسها. يعني انا عايزة الفولة تبقى دايبة خالص، ما يبقاش في اي حاجة باين، انا عايزة دايب دايب دايب. فسبته بقى براحته خالص طول النهار على البوتاجاز، ومهديه عليها النار لان انا مش مستعجله عليه. هنا بقى شايفين يعتبر خلاص الفولة كده خلاص قالت ارحميني انا خلاص استويت، شيليني بقى من على النار. خلاص كده خلاص دخلت بقى مزاجي، لان انا اضغط على الفولة القشرة معايا مستوية، والفولة مستوية كويس جدا. والفول كمان ريحته بقت جميلة جدا جدا، يعني ما تصدقش ان الفول ده معمول في قلب البيت ولسه محتفظ بلونه. بس اهم حاجة كل ساعتين تكشف الحلة وتشوف المية لسه موجود فيها مية ولا لا، الكمية اللي انت عايزاها، وتحركها من تحت عشان ما يتحرقش معاكي من تحت او يحتت من تحت كده. تمام، هنا خلاص وصل بقى اللي انا عايزاه. هنا يعتبر بصوا بقول لك سبته حبه اكتر جدا جدا على النار. في خطوه بقى اختياريه، ممكن تسيبي الفول كده زي ما انت عايزه. انا بحبه يبقى مهروس شويه، ما بحبش تبقى الحبايه كده تبقى باينه، لا. اخدت كده شويه نص الكميه حطيته في الخلاط وهضربه كده نص ضربه في قلب الخلاط. لو عندك هاند بلندر ممكن تعملي الكلام ده بالهاند بلندر.
هو كده اصلا الفول مش محتاج بصراحة يعني ان هو يتضرب، لان هو مهري خالص يعني. بصوا انا زي ما قلت لكم كده، سيبوه على النار ونسيه، بس اهم حاجة ان انت تتابعيه كل فترة وتقلبيه. الفول ما شاء الله لسه محتفظ بلونه، ما سودش مننا خالص. إيه، شايفين هنا بعد ما ضربت نص ضربة، ف لسه الفولايه برضو خشنه شويه بس ناعمه، يعني انا عايزاه كده. لو انت عايزه الفول زي ما هو كده بسليم، سيبيه زي ما هو. لو عايزه تضربيه زي ما انا ضربته اضربيه. هنا بقى زي ما احنا بنجيبه من بره بالظبط يعني. شوف الكميه دي انت هتجيبها من بره بكام، وانت هتعملها في البيت بكام. ده غير بقى نظافه، طعم، الريحه. اعملي بقى الدقه بتاعه الفول وبألف هنا وعافيه. انا طبعا الفول ده آه في ناس عاملينه ما شاء الله من بدري، قنوات كتير عاملينه من بدري، فانا بصراحه ما بحبش اعمله من بدري. الحاجات دي لما بتقعد كتير في قلب الفريزر طعمها بيتغير، فانا يعني يعتبر ده قبلها بيوم او يومين، قبل رمضان بيوم او يومين. تمام، يعني لو انا نزلت لكم الفيديو ده هيصبح رمضان، هيصبح يعني هينسحر منه. فشايفين انا طلعت كميه، طبعا الكميه دي انا هحطها في قلب التلاجة، والباقي هحطه في اكياس وهعينه في قلب الفريزر. يعني كمية الفول دي، انا عندي الاولاد ما بيحبوش الفول للاسف، معظم اولادنا كده، فانا طلعت كمية على قدي انا وزوجي، والباقي هعينه في قلب التلاجة. يعني الكمية دي مثلا ممكن تكفينا شهر رمضان كله. اتمنى الفول بتاع النهارده او الفيديو عجبكم، ولو عجبكم ما تنسوش من اللايك وشير وسبسكرايب للقناه. واتمنى اكون ضيفه خفيفه عليكم، وفي نهايه الفيديو اترككم في حفظ الله ورعايته، واقول لكم باي باي.